ديال اليتامى، 4 د اليتامى خويا، 4 د اليتامى، ما كيسول فينا حد، ما كيجي عندنا حد، ما كيخلص علينا الكرا حد، بيت واحد كارين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. معكم اسماعيل. هاد الفيديو اللي نبارطاجي معكم دابا، واحد البنت تواصلت معايا في فيسبوك وعن طريق الواتساب، كتشرح الحالة اللي هي فيها هي وخوتها الصغار اليتامى. تصنتوا الفيديو وكنتمنى كلشي يبارطاجي هاد الفيديو باش الصوت ديالها يوصل وتلقى اللي يساعدها ان شاء الله. تصنتوا مزيان. السلام عليكم اخويا ديالي، لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم اخويا ديالي، انا كنت درت واحد الفيديو كنعاود فيه القصة ديالي، ولكن حتى شي واحد ما وقف معايا. معليش اخويا ديالي، انا دابا نوري لك الحالة ديالنا اخويا ديالي. احنا كارين غير واحد البيت فوق السطح مع الجيران، واخويا ديالي انا يتيمة الاب، وعندي 3 خوتي صغار، وعندي الوالدة ديالي. بغينا اللي يوقف معنا، الله يرحم ليك الوالدين. انا غنوري لك الحالة خويا، واخا نخرجوا بعدا غير نكريو في شي بلاصة بعدا بحالنا بحال الناس. حنا كارين غير بيت واحد والدوش مشروكه. الله يرحم ليك الوالدين، الله يحن عليك، الله يرحم لك الوالدين اخويا. الا بغيتي تجي تصور معايا اجي صور معايا اخويا فيديو، حتى انا بغيت الصوت ديالي يوصل، بغيت خوتي يعيشوا بحالهم بحال الناس، بغيت يعني نكريو غير دارنا بحالنا بحال الناس. الله يرحم لك الوالدين اخويا، حنا مكرفسين كارين غير بيت واحد فوق السطح، ما عندناش الدوش، ويعني كنتسخروا في البيت، كلشي عندنا في البيت. الله يرحم لك الوالدين اخويا، الله يرحم لك الوالدين لما وقف معنا، الله يحن عليك. شوف غير في دوك اليتامى الصغار، انا غنصورهم ونصيفطهم لك اخويا تشوفهم، يبقاو فيك غير دوك اليتامى الصغار. الله يرحم لك الوالدين اخويا. انا توفى الوالد ديالي وخلاني انا والوالدة. الوالدة مسكينه كتكافح شوية، كتخدم شوية في ال ménage ويعني كتخدم هكا في العراسات، ولكن الصحة مشات وكنكافحوا يلاه كنجيبوا باش كارين. حنا كارين اخويا بجوج زرقات، يعني ب40,000، 200 درهم و200 درهم باش كارين واحد البيت فوق. هاد البنت هادي تواصلت معايا، قالت لي نصيفط لك فيديو وتبان فيه هي ويبانوا فيها خوتها، ولكن انا رفضت باش يبانوا هما. قلت لها صيفط لي الفيديو بيني الحالة ديالك وال message اللي بغيتي يوصل. ما نظنش ان الناس ناضوا يشوفوا الفيديو هذا ولا المغاربة كامل يشوفوا هذا الفيديو هذا وما يقدموش لك المساعدة. هاد البنت هادي في عمرها 17 عام، سميتها سلمى وساكنه في مدينة الناظور في حي اكنو رقم 23. قالت لك كريم عنده واحد السيد سميتو الحسن، قهوة ب 400 درهم او ما تقولوا 40,000، هي 400 درهم باش ما تصحابوش شي واحد 40,000 ريال ديالنا. في عمرها 17 عام وعندها 3 ديال الخوت، 8 سنوات و5 سنين و9 سنين. كطلب حاجة وحده، وان الناس يعاونوها باش تخدم، تلقى خدمة مزيانه وفي ظروف مزيانه باش تقدر تعاون الام ديالها وخوتها اليتامى من الاب ديالهم توفى الله يرحمه. كنتمنى الناس كلشي بارطاجي هذا الفيديو هذا، كلشي بارطاجي اللي قادر يساعدها. انا النمرة كاينه في الفيديو وانا نعاود نكتبها، تواصلوا معاها مباشرة. انا ما تواصلوش معايا نهائيا لان هي معنية بالامر، تواصلوا معاها هي وتيقنوا ان بصح الحالة كتستدعي مساعدة وساعدوها. والناس الناظور، الناس كرماء، الناس سميتو بلاد ديال الخير، راه ما نظنش بنت بلادكم من الناظور وغتسمعوا فيها بحال هكا. راه الناس ديال الناظور انا كنعرفهم وعاشرتهم، ناس كرام، ناس الله يعمرها دار، والناس كاع ديال النواحي ديال الناظور والناس ديال المغرب كامل. كنتمنى المساعدة توصلها، كنتمنى ان الفيديو يلقى تفاعل، لان قالت لك بارطاجات الفيديو الاول وتا واحد ما تسوق ليها وتا واحد ما عاونهم بشي حاجة. راه قالت لك مول الحانوت كيتسالهم الفلوس، مول الحانوت كيتسالهم الفلوس، وتا هو كيقول لك ان من حقه باغي فلوسه، راه من حقه. كل مرة كيدق عليهم، كل مرة يدق عليهم. الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. صعيب الحال ملي كتشوف فيديوهات بحال هكا، اقسم بالله كيضرك خاطرك. وهذا المنظر هذا منه بزاف في المغرب، ولكن انا اول مرة غيوصلني شي فيديو بحال هكا وغيطلبني شي واحد على شي حاجة بحال هكا وما يمكنش نرفضها. طلبات مني ندير فيديو على الحالة ديالها ودرتو، وان شاء الله غتكون نتيجة وغيكون الخير. وتحية لكم. والمغرب راه كبير كبير وناس كرام، اقسم بالله الا ناس كرام. داكشي اللي طرا في مراكش وداكشي فينا واحد مراكش ديال الدعم وكيفاش ساعدوا الناس، راه بقى للتاريخ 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 وغيتحكى عليه في العالم كامل. تحية لكم.